يعني عيونكم انتو هالموديلات. شو عازك للمر قال له الأمر منه. شو كان جابرنا على هالجواز العين الطراء إن شاء الله. ولا انت الثانية ما تروحي إلا قتل بهالبنطلون. الله يعينك يا أخي. إيه بس يلا مثل ما بيقول المثل، خود من هالحزمة عود والباقي تنتعوا القرود السود. إيه لك 20 سنة ما قارشناهم، بس الله يسامحك يا ابني، ما عجبتك غير بنتهم. هلأ تحقق طموحي إنه سيطر على الكشات اللي بالحارة كلياتها. هي أول كشة صارت تحت باطي عم تجبروا الكلب. يا سلام يا أهلين وسهلين بالمهلي، ما تأخذونا مشان المحابس، بس يعني هيك صارت القصة بسرعة. لا عادي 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 اختي مجبرة عادي. شو جبرة؟ مو على عوايدك، شايفك لا من تمك ولا من كمك، ما حكيت ولا كلمة، ليكون القط اكل نص لسانك. لا يخزي العين من عيني، خجول يخشى المجلس. مرحبا يا جماعة. ندوشة. أهلين. يسلموا هالديات. تعي تعي هاتي قدام خطيبك. تعي. تفضل أخي. تفضل يا ندوش. تفضل عمي أبو الطير. عمي أبو الطير. ميرسي اعتدال خانو، اتيني كنتي بأريزونا. وين المحابس؟ وين وين؟ طيب تفضل. هدول هن. خفاف هدول، برازيلي مو هيك؟ لا يو شو خفيفين؟ ليكو الواحد عيار 12، اضربهم باثنين 24. صحيح والله، شلون فاتتني هي؟ يلا أخي يلا لبسوا بقى، بدنا نفرح. يلا عمي بس. ايه صحيح والله، تفضل. مبروك. يبارك بعمرك حبيبي.